السلام عليكم شباب. طبعا اني اعذروني لان بالبداية يعني بداية 5 ثواني ما حكيت وقصيت بالفيديو شباب، مو على مود تميم يدخلوا وياي شباب. هاي اللعبة اللي اعرفها اسمها دوكسام، وانا حاليا بها اعلى ليفل وبها هكر وبها حتى قوائد. فهمتوا شباب؟ طبعا نشوف الماي. طبعا هاي الدعوة قبل شوية جتني هذا واحد يدخلهم ما خليته، يعني هو نقطة عالي وحاط يطلع ويشتمه. هاي واحد ترجعكم يعني للبيت، عرفتوه هسه؟ والله بطل صاحبنا هذا لكوت. اتوقع صاحبنا طلع قوي كلش قوي. لك تعال، لك تميم تعال. واحد منهم سوى تميم. ويت انتبهت مين؟ يحتاج سبب.
هكر 100,000,000%. هكر مليار بالمية. يلا شباب بس خلي يفول دمي وارجع. طبعا يا شباب رجعتكم شباب. بس هكر شباب والله 1,000,000,000 هذا هكر. والنبي يعني هذا لو مثلي يوتيوبر كان كل المتابعين ما يبلغون عليه. هكر والله هكر. السيرفر خرب من ورا الهكرية. احنا محترفين لو لا احنا يعني يا شباب مثل ما شفتوا قتلنا انا وهذا صاحب انا وتميم وهذا صاحبنا الهكر. ماني دمي قليل ايش بيك؟ عني صياد اشكد قوي. دور يا شباب بس خلينا نروح عالكلب وارجع. يعني شباب رجعت لكم شباب. طبعا رحنا عالكلب.